بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا الصالح الأمين الذي بعثه الله رحمة للعالمين وهداية للسائرين، فأصلح به القلوب والعقول والأرواح، وبعثها من قبور العداوة والظلم إلى نور العدل والإصلاح. وبعد، أيها الإخوة الكرام، العلماء الأفاضل، أصحاب الفضيلة والسماحة، بداية اسمحوا لي أن أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لمن دواعي السرور أن تعقد الجمعية العمومية لاتحاد العلماء المسلمين هنا في إسطنبول، وبرغم كل الافتراءات والأكاذيب والاتهامات التي تكال لاتحاد علماء المسلمين، أعتقد أن وجودكم معشر العلماء هنا في إسطنبول هو بركة وخير على هذا البلد، بل إن وجود هذه المؤسسة أمل للأمة، لأن العلماء هم صمام أمان هذه الأمة، دون وحدتهم لا مستقبل لأمتهم. ويسعدني أيضاً أن تكون إسطنبول هي ملجأ العلماء من كل الأقطار كابن هذا البلد. أيها الإخوة والأخوات، لقد أنزل الله تعالى هذا الدين إعلاناً عالمياً للإصلاح والمصالحة، وقد جاء الإسلام كما تعرفون شاملاً ليصلح العلاقة بين الإنسان ونفسه، وبين الإنسان والآخر، وبين الإنسان والكون الذي يعيش فيه. فليس الكون حسب التصور الإسلامي إلا خلقاً من خلق الله، ونحن عباد الله، فنكون بهذا أخوة مع الكون في المخلوقية. وبينما تحاول الفلسفات المختلفة وجود الإنسان وهدفه من الحياة بمادية بحتة، جاء الإسلام ليقول أنه مخلوق مكرم من سيد هذا الكون، ووحدنا جميعاً تحت راية هدفها تحقيق العدل للناس كافة، لا فضل فيها لعربي على عجمي إلا بالتقوى، والناس فيه سواسية كأسنان المشط، وهم جميعاً أعداء الظالم المستبد المتجاوز المعتدي، فلا عدوان إلا على الظالمين. أيها الحضور الكريم، الصلح والإصلاح والمصلحة والفساد والإفساد والمفسدة مصطلحات مهمة جداً في المنظومة المعرفية الإسلامية، بل هي من أكثر ما يميزها. فالفقه الإسلامي يقوم في جانب ضخم منه على تحقيق الصلح ومنع الفساد وجلب المصالح ودفع المفاسد. والقاعدة المشهورة: أينما وجدت المصلحة فثم شرع الله، دليل على هذا. لكن الكثير من الإفساد تم باسم المصلحة، وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. وكل الفساد في هذا الكون إنما يظهر من فعل الإنسان الظالم المتعدي، وإذا تولى
سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. فنحن أيها الإخوة الكرام محتاجون إلى الإصلاح بقدر ما يملأ الفساد هذا العالم. وهنا يأتي دور العلماء ورثة الأنبياء، الذين لم يرثوا من الأنبياء معلومات فقط، ولم يكونوا في هذا المقام لأنهم يحفظون النصوص ويفسرونها للناس على المنابر، بل ورثوا من الأنبياء رسالة الإصلاح والمصالحة وقيادة المجتمع نحو غد أفضل، بعيداً عن البغض والكراهية والأحقاد والدفائن. وجود العلماء الصالحين خير، ولكن الذي يحفظ الأمة هو وجود العلماء المصلحين، لا صالحين فقط. وما كان ربك مهلك القرى وأهلها مصلحون. درء المفسدة واجب من أهم الواجبات، ويعظم الواجب كلما عظمت المفسدة. والمفسدة التي تحيط بالأمة اليوم مفسدة عظيمة جدا. النيران أيها العلماء الأفاضل تشتعل في كل نواحي أمتنا، ولن يطفئها إلا العلماء الذين بيدهم مفتاح الصلح الاجتماعي. وهنا لا بد من توجيه رسالتين مهمتين. الرسالة الأولى لأصحاب السلطة والولاية العامة على المسلمين: لقد جعلكم الله في موقع مسؤولية عن الإسلام والمسلمين في مرحلة حساسية جدا، وبيدكم سلطة الأمر والنهي. بإمكانكم رفع بلادكم وإنسانكم إلى أعلى مراتب الحضارة، أو إرجاعه إلى أقبية الجهل والظلم. لطالما استخدم البعض شعار المصلحة العامة ليأكل حقوق الشعوب ويفسد فيها أي فساد، وينتهك حقوق الإنسان. وأي مصلحة في قهر خلق الله أيها الكرام؟ أي مصلحة في تضييع حقوقهم وتغييب وعيهم والدوس على كرامتهم، وكل هذا باسم المصلحة؟ فرسالتنا لهم: خذوا مكانكم الصحيح في التاريخ، وكونوا على قدر المسؤولية التي وكلت إليكم، فإن الحاكم الصالح نعمة من نعم الله على عباده، يدعو له الشجر والحجر قبل العباد. اجعلوا العلماء بجانبكم ولا تهمشوهم، ولا تحاصروا حريتهم، فهم عون لكم في مسيرة الإصلاح، وهم خير من يسأل ويستشار. ولا بد لنا هنا من أن نبعث رسالة خاصة إلى الكرام أولياء الأمور في بلاد الحرمين، فنقول: كل دولة لها حق السيادة على أرضها ومواطنيها، لا ينكر هذا إلا مكابر، لكن الأمة بحاجة إلى علمائها. العلماء وإن كانوا مواطنين في دولهم، إلا أن آثارهم وخيرهم متعد إلى كل العالم، فهم علماء الأمة كلها، وليسوا علماء دولة دون غيرها. نحن علماء الأمة نطلب من خادم الحرمين الشريفين أن يعيد التفكير في أوداع العلماء في بلاد الحرمين، فهم لم يرتكبوا جرما ولم يقترفوا ذنبا،
ونحن والله نشهد بأنهم يحبون أمتهم وأوطانهم أشد الحب وأنقاه. فهلا وجدت دعوتنا لديكم منزلا نأمله من أصحاب الفضل والفضيلة؟ أملنا بالله كبير. ونحن من هذا المنبر الذي هو منبر علم وحكمة ودعوة نعزي أسرة الأستاذ جمال خاشقجي رحمه الله، ونعلن بأننا حزننا عليه وعلى هذه الكارثة التي وقعت في تركيا كبير باسم الإسلام والمسلمين أيضاً. لو اختلط حزننا بماء مرمرة لصار أسود كجاره. ونطلب من السلطات المملكة أن تصرح بمكان جثة الشهيد خاشقجي وتأتي به إلى موطن استشهاده هنا ليصلي عليه علماء الأمة، ونصلي عليه كباراً وصغاراً، فقد مات ولم يصلي عليه أحد، ولا نريد أن نصلي عليه صلاة الغائب، فحقه علينا أن نكرمه قبل أن يواريه التراب، وندعو الله أن ينزل الله سبحانه عليه الرحمات وعلى قاتليه الويلات. والرسالة الثانية إلى شيوخنا وعلمائنا ومؤسساتنا الدينية: لا بد أن نستفيد من التجارب السابقة في أمتنا ونعمل على النقد الذاتي والإصلاح المستمر لمسيرة ذواتنا ومؤسساتنا لنكون قدوة لمجتمعاتنا. مؤسساتنا الدينية التي كانت يوما ما منارة لكل تائه فقدت الكثير من مكانتها وثقلها المجتمعي والعلمي، لأن بعضها انساق وراء لهاث التبرير السياسي فأصبحت تابعة لا متبوعة وقاصدة لا مقصودة، وأصبحت أي فتيا من قبلها مكانا للشك من قبل العامة والخاصة. وبعض مؤسساتنا توجهت نحو التفرقة بدل التوحد، وفرقت بين الناس والدول والمجموعات البشرية، وبعض علمائنا للأسف كذلك، فأصبح وجودهم عبئاً على الأمة بدلاً من أن يكون زاداً لها ووقوداً للإصلاح. رسالتنا إليهم هنا من منبر الاتحاد إلى علماء الأزهر الشريف والزيتونة ومؤسسات الإفتاء في كل العالم ومراكز الدعوة والإرشاد ومؤسسات البحث والعلوم الشرعية وكل علماء العالم الإسلامي: دعونا نوحد كلمتنا ونجعلها كلمة للإصلاح والمصالحة، كلمة ضد وضع الملح على الجروح، ورسالة صفح ومسامحة تلئم جراح هذه الأمة بعد نزيف طويل. دعونا نترك النقاش والخلافات والتركيز على الفرعيات والجدليات، ولنوجه طاقتنا لتعود هذه الأمة أمة واحدة، رسالتها واحدة، نبيها واحد، لنأخذ مكاننا بين الأمم العلية التي يفتخر بها أنبياؤها يوم القيامة. يا معشر العلماء، يا ملح البلد، من يصلح الملح إذا الملح فسد. أيها الإخوة الكرام، أيها العلماء الأفاضل، الإصلاح يبدأ في المجتمعات أنفسها، وعلى رأس هذه العملية الإصلاح الأخلاقي. مجتمعاتنا تعاني الظروف كثيرة من ردة أخلاقية، وهذا يرجع للكثير من الأسباب لا مجال لذكرها.
إلا أن من أهمها ما بدأ ينتشر بين الكثير من الناس من نسبية الأخلاق، والذي يعتبر الحق والباطل والخير والشر مواقف نسبية تتغير بتغير المواقف، وهذا من آثار التفسير المادي الذي ذكرناه سابقا. والمصالحة بين العلماء والمؤسسات العلمية من أهم خطوات الإصلاح، فكيف ستصلح المجتمعات وهم ينظرون إلى قدواتهم متفرقين؟ بينهم من الخلاف ما الله به عليم، بعضه خلاف علمي وكثير منه خلاف تشوبه الشخصية وحظوظ النفس. فالصراعات التي بين الكثير منا ليست إلا نتاج الوعي المجروح الذي نما وكبر تحت الفقر والجهل والعبودية ظل الاستبداد عقب فترات الاحتلال والاستعمار، وفي ظل إحياء البعض للصراعات التاريخية بحجة الثأر من هذه الطائفة أو تلك، علينا أن نحاسب أنفسنا ونسأل أين كنا وأين أخطأنا، وماذا كنا نفعل في الوقت التي كانت تتسلل فيه الهويات الدموية والطائفية والجاهلية إلى شبابنا وشيباننا. عندما تتصاعد رائحة البارود من العالم الإسلامي يجب أن تكون همومنا مشتركة وأدعيتنا مشتركة، فليس لدى المسلمين استراتيجية أفضل وأغلى من حفظ دماء المسلمين. البعض يحاول أن يزيحنا من مكانتنا كأمة وسط بين الأمم. أيها السادة العلماء، وهذا اللقاء لقاء دعوة ينبغي أن يتجلى فيه موقف العلماء في إعطاء الأولوية لوحدة المسلمين وأخوتهم ومصلحتهم والدفاع عن الحق والحقيقة والعدالة. ونحن كعلماء ناقشنا حكم قتل النملة في مناسك الحج، لكننا أهملنا في إعلاء أصواتنا لنقول أن قتل الأبرياء حرام. ألا يكفي كل تلك الدماء المسفوكة والتعذيب والمصائب والذل والهوان؟ فلنخرج من قاعاتنا ومساجدنا ولنفعل علومنا وعقولنا وقلوبنا وأقلامنا، ولنعلي أصواتنا وصرخاتنا ولنطفئ نيران الفتنة. إن لقاءنا هذا هو لقاء أخوة. يا علمائنا الأجلاء، إن دين الله تعالى مبني على كلمتين، على كلمة التوحيد وتوحيد الكلمة، أي وحدانية الله سبحانه ووحدة أمته. لكننا مع الأسف بدأنا أن ندخل في آية أخرى: الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. نحن لا نقول إن الدول الغربية والشرقية لا تحاول أن تفرق بيننا، فهذا واضح، هذا متوقع منهم، فهذه مصالحهم. أما الخلل الذي يأتي من داخل البيت فهو الخلل الكبير، والظلم الذي يقع من القريب هو الظلم العظيم، وظلم ذوي القربى أشد مضادة على النفس من وقع الحسام المهند. وأخيراً وليس آخراً، فالإصلاح والمصالحة بين الدول الإسلامية وبين الشعوب الإسلامية التي نعلم ما بينهم من خلافات، وصلحنا والله هو الخير لنا، ووحدتنا والله قوة لنا. لكن الشيطان ينسج بيوته، والعلماء قادرون على تمزيق هذه البيوت وإحراقها. ليكن شعارنا أيها الكرام: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم
ورحمة الله وبركاته.